الأعياد كثيرة، منها أعياد دينية وأعياد وطنية، ولكن كاين عيد أحسن عيد في الدنيا، هو عيد هذيك اللي رباتني ورباتك، هذيك اللي كبرتني وكبرتك، عيد الأم. لكاع الأمهات اللي تيشوفونا دابا، تحية حب واحترام وتقدير لكم. وبغيت نقول لكاع الناس الآخرين اللي مازال ما ولاش آباء، حيت أنا تنقولوا ما تيحس بالأمومة والأبوة غير اللي عاشها، متى تدير ولادك حتى تعرف ما كاش كانت تدير على قبلك. لكن حتى الناس اللي مازال ما ولدوش، بغينا نوصل لهم رسالة مهمة. كثير تيقول لك امي غلطت في حقي، با دار ليا، امي فعلت ليا، امي دات لي شي حوايج ما قدرتش ننساهم، او با قدر دار ليا شي حوايج ما قدرتش ننساهم. تلوموا والدينا على اخطاء داروهم. انا متفق معكم ان والدينا بزاف ديال المرات غلطوا في حقنا، بزاف ديال المرات ما عرفوش كيفاش يتعاملوا معنا بطريقه صحيحه. ولكن غنقول لكم معلومه اخرى، وان احسن حاجه عندهم هي هذيك اللي عطاوك. احسن حاجه تعرفوا يديروها هي هذاك الشيء اللي دايروا. والديك او الام ملي تقول لك علاش تعطلتي حتى لهاد الوقيته، علاش تخطلتي حتى لهاد الوقيته عاد داخله، او انت تخلعتيني عليك، كان عليك تقول لي راه غادي تعطلوا باش ما نتخلعش، او غيرها من السلوكات اللي تيديرون جو الشباب دابا. خصك تعرف انه لو انك ما كنتيش تهمها، لو انك ما كنتيش عزيز عليها، لو انك ما كنتيش قره عينها وانها تتبغيك، ما كانتش تقول لك بحال هكا ودخل في الوقت اللي بغيتي ودير اللي عجبك. لكن لانها خايفه عليك، لانها تتبغيك، تدير هذه الامور هذه كامله. تخيلوا معايا الا شفنا واحد الدري صغير لابس فرده ديال الرجال وفرده ديال العيالات في رجليه، ولا اكثر من هذا الفرده بجوج مقطعين، غادي نقولوا والديه فين كاينين، علاش ما داوهاش فيه؟ ولكن رجعنا الكاميرا شويه اللور، حيدنا الزوم، غادي نلقاو ان امها او امو لابسه فرده من هذيك الفردات، وباه لابس فرده من هذيك الفردات. ميساج باين وواضح، وان احسن حاجه عندهم هي ديك اللي عطاوه، رغم انها ما زويناش وخايبه وماشي هي هذيك، ولكن كون متاكد ان افضل شيء هي ديك الحاجه اللي عطاوك. فبالتالي من هنا قدروا كاع الامهات ونحترموهم، وما فيها عيب اننا مره نقولوا لمواتنا اننا تنبغيوكم، اننا تنحترموكم، انكم عزاز علينا. الرجل تيقول لمرته تنبغيك، تيقول لعشيقته تنبغيك، ولكن الاهم من هادو كاملين واش عمر قلتيها لامك. بالمناسبه انا غادي نكون اول واحد يقولها دابا، مي تنبغيك، لا تنحماق عليك، لا هادو قلال في حقك، مي تنبغيك وتنحماق عليك وتنعشقك، وكاع الكلمات اللي كاينين في الدنيا. فما فيها باس، انت اللي كنتي تسمعني دابا او انت اللي كنتي تسمعني دابا، مشي دابا قولها لامك، لان الام اغلى حاجه في هذه الدنيا.